الله مش حرام عليه؟ فرش على معقد هذا حرام هذا يتيم صغير هذه مجلك يكون هاي شطارة منك ظابط ولد صغير مش حرام عليه تفضل فرش ليش له؟ احنا اجا وضع رجال واحد ما يجي شو ماما طيب ولا ماي شوي شباب شوفوا يرجع لورا خليني اكل صور ما تعيب ما تعيب انا عندي مهند خوفش مهند خافش يا ماما خوفش مهند حياني الله يا يا sick yeah that's the food and بدنا نجيب الاسعاف ولا الاسعاف للولد ايه كان يعني مو بالبيت هياجي لا ما سيجي تخبي جيل تشيلي لا ما لا تقولي كان تو قلبي نبيل تلخا وسكتها نبيل تلخا تسجل لا ما سكتها خبيني لا ما اكيد نبيل تلخا هذا قلت لك تقوم عبران انا خافش يا مهند خاف خافش انا هون خافش هي انا معاك